Chers élèves, bonjour à tous, bonjour à toutes, ça va tout le monde, ravi d'être parmi vous. طلاب الأعزاء أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد معكم النهاردة. Aujourd'hui, on va discuter ensemble une nouvelle règle grammaticale très simple, très facile à comprendre et également très intéressante. في فيديو النهاردة إن شاء الله هنتكلم وهنناقش مع بعض قاعدة مهمة جدا وأساسية في تعلم اللغة الفرنسية، à savoir les articles contractés. Les articles contractés أي أدوات الإدغام. أهمية الدرس ده هو إن إزاي أقدر أكون جملة سليمة، جملة ما فيهاش أي خطأ. في فيديو قبل كده وفي لسون قبل كده أخدنا les articles contractés avec la préposition مع حرف الجر النهارده في الفيديو ده أو في اللسون بتاعتنا النهارده هنتكلم عن les articles contractés أدوات الإدغام avec la préposition مع حرف الجر de. طيب يعني إيه أولا article contracté؟ قلنا يا ولاد إن article contracté يعني أدوات الإدغام. بكل بساطة عندي les articles définis أدوات المعرفة اللي هي le la الأبوستروف ليه بتدخل على حرف الجر فبتغير من شكله. طيب إذا بالتالي les articles contractés avec la préposition de بتبقى بالشكل ده. عندي أول article du de la de L apostrophe et D. Alors ce sont les articles contractés avec la préposition de, عندي du, de la, de L apostrophe et D. طيب يعني ايه du يعني ايه de la يعني ايه de L apostrophe يعني ايه D. طبعا الارتيكل دي كلها معناها بتدل او بتوصف لي الملكيه، يعني مثلا بتاعت حد، بتاع كذا او من كذا. هنشوف معناهم واحنا بنشرح اللسون. طيب انا بستخدم دي وبستخدم دولا وبستخدم دو الابوستروف وبستخدم دي على حسب طبيعه او نوع الكلمه اللي هتقابلني. فدي انا بستخدمها مع كلمه، الكلمه دي بتكون ماسكولا سنجولير مفرد مذكر. دولا بستخدمها مع كلمه فيمينا سنجولير مفرد مؤنث. دو الابوستروف دي بتيجي طبعا مع نو او مو، الكلمه دي بتبقى طبيعتها ايه؟ فويل، يعني كلمه مفرد بس بتبدا بلتر فويل بحرف متحرك. بعد كده طبعا دي بسيطه جدا مع نو بلوريال مع الاسماء او الكلمات الايه يا اولاد؟ الكلمات الجامعه. طب بناخد كل ارتيكل على حده وبنتعرف عن لارتيكل كونتراكتي دي كان اصلها ايه؟ دي كان اصلها يا ولاد او كانت في الاصل حرف الجر دو وجي بعد منها كلمة مذكر. كلمة المذكر او المفرد المذكر اللي هي ارتيكل ديفيني لو، بس انا ما عنديش حاجة اسمها دو لو، يعني مش هقدر اقول دو لو، امال اسمها ايه؟ اسمها دي. فانا بشرحها لك بس ببسطها لك. طب عاوزني ابسطها لك خالص يا عم، دي للمفرد المذكر خلاص، يبقى دي بستخدمها مع كلمة مفرد مذكر. طب جات ازاي؟ اصلها ايه؟ كان اصلها يا اولاد دو بلس لو، يعني دو وجي بعدها كلمة مذكر. باغ اكزومبل نشوف اول مثال. سي لو بيرو باترون. سي لو بيرو باترون. سي لو بيرو انه مكتب، باترون مدير. طيب عاوز اقول انه المكتب بتاع المدير او مكتب المدير. فهمتوا التركيبه ماشيه ازاي؟ مكتب المدير او المكتب بتاع المدير. تمام. واحد يقول يا مستر سهله، سي لو بيرو بتاع دو لو باترون. طبعا باترون كلمه مذكر فتبقى لو باترون. طبعا واحد تاني يقول لا هو التفكير صح بس التنفيذ غلط، مفيش حاجه اسمها دو لو. امال الصح ايه يا ولاد؟ طبعا الاجابه هنا هتبقى خطا. الصح هتبقى du. C'est le bureau du patron. C'est le bureau du patron. إنه مكتب المدير أو المكتب بتاع المدير. Autre exemple، مثال آخر. يبقى احنا du article contracté بستخدمها مع كلمة مفرد مذكر كان أصلها de وجي بعدها كلمة مفرد مذكر. C'est la capitale Japon. C'est la capitale Japon. طبعا إنها عاصمة اليابان أو إنها أو هذه العاصمة بتاعة اليابان. فهمتوا تركيبة الكلمة؟ إنها عاصمة اليابان أو العاصمة بتاع اليابان. سي لا كابيتال جابون يعني اليابان. قول مثلا كده سي لا كابيتال دو
لو جابون. ده حل. واحد يقول لي كده سي لا كابيتال دو لو جابون. طبعا الاجابه هنا ايه؟ الاجابه خطا. مفيش حاجه اسمها يا اولاد دو لو. امال الصح عندي سي لا كابيتال دو جابون. سي لا كابيتال دو جابون. انها عاصمه اليابان او العاصمه بتاعت اليابان. اوتر اكزامبل، نشوف مثال اخر يوضح لنا القاعده. بيقول لي كده زوت يا إلهي، زوت يا إلهي j'ai oublié le nom restaurant. زوت يا إلهي j'ai oublié أنا نسيت le nom restaurant. أنا نسيت le nom يعني اسم، restaurant اسم المطعم. يا إلهي أنا نسيت الاسم بتاع المطعم أو أنا نسيت اسم المطعم. شفتوا تركيبة الجملة؟ اسم المطعم أو اسم بتاع المطعم. طيب واحد يقول يا مستر سهلة زوت جي اوبليي لو نون دو لو ريستورون عشان ريستورون مذكر. طبعا بصوا طبعا ده كله غلط. طبعا مفيش حاجة اسمها دو لو. واحد يقول لي يا مستر انت مصعبها ليه؟ ريستورون مطعم خلاص مفرد مذكر هتبقى دو على طول. يبقى زوت جي اوبليي لو نون دو ريستورون. زوت جي اوبليي لو نون دو ريستورون. يا إلهي أنا نسيت اسم الإيه؟ اسم المطعم. وبقت سهلة خلاص. يبقى دو لكلمة مذكر. بس أنا عاوزك تعرف إن دو كان أصلها إيه؟ دو لو. مثال آخر بيقول لي quelle est la date de naissance professeur. quelle est la date de naissance professeur. quelle est la date يعني ما هو تاريخ de naissance. naissance الميلاد. إيه هو تاريخ الميلاد بتاع المدرس او ايه هو تاريخ ميلاد المدرس؟ شايفين ماشيه ازاي الجمله؟ واحد يقول لي سهله يا مستر quelle est la date de naissance de le professeur. طبعا غلط. مفيش حاجه اسمها de le. واحد يقول لي يا مستر انت مصعبها ليه تاني؟ professeur مدرس كلمه مفرد مذكر هتبقى du professeur. quelle est la date de naissance du professeur. quelle est la date de naissance du professeur يعني ما هو تاريخ ميلاد المدرس. مثال آخر على دو بيقول لي je suis fatigué. je suis fatigué. je suis fatigué. أنا مرهق. أنا مرهق. أنا عيان. je viens bureau. je viens bureau. أنا مرهق. أنا جاي من المكتب. عايز أقول كده أنا جاي من المكتب. طبعا je viens de le bureau. je viens de le bureau. انا جاي من المكتب. واحد يقول لي يا مستر غلط مفيش حاجه اسمها دو لو. طبعا صح مفيش حاجه اسمها يا اولاد دو لو. يبقى مفيش حاجه اسمها يا اولاد دو لو. طبعا الصح عندها تبقى je suis fatigué. انا مرهق je viens du bureau. انا جاي من المكتب. مثال اخر على دو. طبعا دي كلها امثله كتيره جدا على دو. بيقول لي كده j'ai adoré. j'ai adoré أنا أحببته أو أنا عشقت كتير أو أنا عشقته أو أنا بحب كتير. j'ai adoré verbe adorer يعني يعشق أو بيحب الحاجة بزيادة. j'ai adoré la musique film. أنا حبيت جدا موسيقى الفيلم. la musique film موسيقى الفيلم أو الموسيقى بتاع الفيلم. j'ai adoré la musique. واحد يقول لي كده de le film. j'ai adoré la musique de le film. طبعا الإجابة يا أولاد خطأ. هتبقى الإجابة الصح بتاعتي j'ai adoré la musique du film. أنا أحببت كثيرا موسيقى الفيلم. طيب مثال آخر برضو على دي كلها أمثلة اللي تساعدك على التركيز أكتر. بيقول لي nous revenons cinéma. nous revenons ciné. nous revenons verbe revenir يعني يرجع أو يعود. إحنا رجعنا من السينما. طبعا سيني كلمة سيني أو سينما كلمة ماسكولا مذكر. واحد يقول لي كده nous revenons من يعني de le cinéma. ما احنا قلنا يا أولاد إن دو دو l'apostrophe دي معناها من كذا أو بتاع كذا. خلاص nous revenons du cinéma. احنا رجعنا من السينما. طبعا de le مفيش حاجة اسمها de le.
هتبقى nous revenons du cinéma. مثال آخر على du, autre exemple. Ils reviennent musée. Ils reviennent musée. طبعا reviennent verbe revenir يرجع أو يعود. هم رجعوا من المتحف. musée يعني متحف. طبعا واحد يقول يا مستر ils reviennent de le musée. ما فيش حاجة اسمها يا ولاد de le. طبعا ils reviennent du musée. برافو du musée. هم رجعوا من المتحف. طيب تاني ارتيكل اللي معايا ارتيكل كونتراكتي دولا. دولا طبعا من اسمها كده او من شكلها معروف ان هي بتيجي قدام كلمه مؤنثه. طب دولا كان اصلها ايه؟ كان اصلها حرف الجر دو وجي بعدها كلمه مؤنثه بتاخد لا، فبالتالي بقت دولا. طب ما اتغيرتش ليه يا مستر؟ ما اتغيرتش خلاص. دو لا يبقى دولا قدام كلمه مؤنثه. دولا معناها بتاع كذا او من كذا. مثلا il vient هو جاي من يعني de la bibliothèque. il vient de la bibliothèque هو جاي من المكتبة. bibliothèque مكتبة القراءة. il vient de la bibliothèque هو جاي من المكتبة. مثال آخر على de la. Louise vient cafétéria. Louise جاية من عايزول من الكافيتيريا. يبقى لويز vient طبعا كافيتيريا كلمة مؤنثة. لويز vient de la cafétéria. لويز vient de la cafétéria. لويز جاية من الكافيتيريا. مثال آخر على de la. يبقى de la بتيجي يا ولاد مع الكلمة المؤنثة. Quelle est la capitale France? Quelle est la capitale؟ عايزول ما هي عاصمة فرانس فرنسا. طبعا فرانس دولة مؤنثة. Quelle est la capitale de la France? Quelle est la capitale de la France؟ ما هي عاصمة فرنسا. مثال آخر على الدولار. يبقى الدرس ده بسيط جدا وبيعلمني ازاي اقدر اكون جملة سليمة. Quelle est l'adresse banque؟ Quelle est l'adresse banque؟ Quelle est l'adresse banque؟ عايزول ما هو عنوان البنك. طبعا كلمة بنك كلمة مؤنثة. Quelle est l'adresse de la banque؟ Quelle est l'adresse de la banque؟ ما هو عنوان البنك. مثال آخر على دولار. Vous avez fait أنتم أنهيتم. هل أنتم أنهيتم les exercices تمارين de la page 23. أنتم أنهيتم de la page كلمة مؤنثة 23. Autre exemple. مثال آخر على دولار. L'hôpital est en face. l'hôpital المستشفى. l'hôpital est en face هي في وش أو تواجه خلاص. pharmacie صيدلية. pharmacie كلمة مؤنثة طبعا هقول كده. l'hôpital est en face de la pharmacie. l'hôpital المستشفى est en face مواجهة أو هي في وش مين؟ de la pharmacie الصيدلية. مثال آخر على الدولار. Ce sont les clés. Ce sont les clés voiture. ولازم ننطقها ما ننطقهاش بسرعة مش voiture لا على طول كده اعمل ستريس على la lettre U. بصوا voiture. Ce sont les clés إنها مفاتيح de la voiture. Ce sont les clés de la voiture. Ce sont les clés de la voiture إنها مفاتيح السيارة. طيب دو ال apostrophe طبعا بتيجي مع كلمة مفرد بتبدأ بحرف متحرك أو بلتر فويل. دو ال apostrophe كان أصلها إيه؟ كان أصلها برضو la préposition de حرف الجر de وجي بعد منها كلمة. الكلمة بتبدأ بحرف متحرك طبعا ال apostrophe فطلع لي الناتج عندي دو ال apostrophe. طيب rendez-vous معادنا devant قدام la porte hôtel. معادنا قدام باب المستشفى. rendez-vous devant
rendez-vous devant معادنا قدام la porte de l'apostrophe de l'hôtel باب الفندق. طبعا hôtel هتاخد دو ال apostrophe. مثال آخر على دو ال apostrophe بلاقي عندي ils sont partis université à 10 heures du soir. ils sont partis هم رحلوا مشوا نقط université الجامعة الساعة 10 مساء. طبعا université كلمة بتبدأ بلتر فويل ماليش دعوة بقى مذكر مؤنث مش مهم. université كلمة بتبدأ بلتر فويل هتبقى دو ال apostrophe. مثال آخر على دو ال apostrophe tu as le numéro de téléphone hôtel. tu as le numéro انت معاك هل انت معاك نيميرو رقم دو تليفون الفندق. طبعا كلمة اوتيل طبعا بتبدأ بحرف اش طبعا يعامل معاملة الحرف الفويل. ببسطها لكم بكل بساطة. طبعا دو ال apostrophe. autre exemple على دو ال apostrophe je cherche انا بدور انا ببحث ببحث عن ايه l'adresse عنوان auteur de ce livre عايز اقول انا بدور على عنوان مؤلف هذا الكتاب. كلمة يا اولاد auteur يعني مؤلف auteur. طبعا كلمة auteur بتبدأ بلتر فويل لتر A هتبقى je cherche l'adresse de l'auteur de ce livre. je cherche l'adresse de l'auteur de ce livre. أنا بدور على اسم مؤلف هذا الكتاب. autre exemple على دو ال apostrophe quel est le nom actrice qui joue dans Amélie. quel est le nom ما هو اسم actrice الممثلة qui joue اللي بتمثل dans أميلي في فيلم أميلي. طبعا لو نو اسم الممثلة اسم بتاع الممثلة فده ترجمة الايه الارتيكل اللي معايا. طبعا اكتريس كلمة مؤنثة بس بتبدأ بلتر فويل. كيلي لو نو دو لاكتريس كيلي لو نو دو لاكتريس كي جو دون أميلي. طيب مثال آخر على دو ال apostrophe elle vient Angleterre. طبعا elle vient هي جاية عايز اقول من انجلترا انجلترا. بنطقها ازاي Angleterre. طبعا Angleterre دولة بتبدأ بلتر فويل. طبعا دو ال apostrophe elle vient de l'Angleterre هي جاية من انجلترا. مثل الارتيكل اخر ارتيكل اللي معايا هي الارتيكل دي. قلنا دي ارتيكل كونتراكتي طبعا بتيجي قدام كلمة جمع. كان اصلها يا ولاد كان اصلها دو لا بريبوزيسيون دو وجي بعدها ارتيكل ديفيني طبعا لي كلمة جمع. مش هقول دو لي امال هقولها ايه هقولها دي. autre exemple او مثال اخر على الارتيكل le cinéma Castro est au coin rue Marquet et Castro. بقول لي السينما كاسترو دي بتكون على ناصية شوارع ماركي اي كاسترو. انا يهمني كلمة ايه رو شارع كلمة جمع. واحد يقول لي طبعا هتبقى مستر دو لي رو. طبعا دو لي مفيش حاجة اسمها دو لي. هتبقى يا ولاد لو سينما كاسترو est au coin des rues Marquet et Castro. رو شوارع طبعا كلمة جمع. autre exemple على دي quel est le prix chaussures rouges. quel est le prix كلمة يا ولاد prix سعر برايس أو جايزة. طبعا هنا معناها سعر. quel est le prix ايه هو سعر chaussures rouges الجزمة الحمراء. طبعا كلمة chaussures هي بتيجي دايما جمع لأنها زوج من الأحذية.
خلاص جزمة بتيجي دايما كلمة جمع شوسور. ايه هو سعر الأحذية؟ ايه سعر الجزمة او ايه سعر بتاع الجزمة؟ شفت تركيبة الجملة؟ طبعا واحد يقول لي يا مستر quel est le prix de les chaussures؟ ما يصح هي يا مستر دو لي، طبعا دو لي طبعا مفيش حاجة اسمها دو لي، غلط خالص. quel est le prix des chaussures rouges؟ quel est le prix des chaussures rouges؟ autre exemple، مثال آخر على دي. Tu connais les cousins amis de Pierre؟ هل تعلم أبناء عم les cousins يعني أبناء عم أصدقاء Pierre. Tu connais les cousins بتوع أصدقاء مين؟ بيير أو أصدقاء بيير. طبعا واحد يقول يا مستر دو les amis de Pierre، طبعا الإجابة هنا خطأ يا ولاد. Tu connais les cousins، هل تعلم أبناء عمومة أو أبناء مين بقى؟ أبناء عم des amis de Pierre. autre exemple، مثال آخر على دي. La voiture voisin est superbe. La voiture العربية voisin الجيران، عربية الجيران أو العربية بتاعة الجيران مالها superbe، تحفة رائعة جميلة. طبعا la voiture de les voisins، طبعا مفيش حاجة اسمها de les، غلط. أمال اسمها يا ولاد la voiture des voisins est superbe. La voiture des voisins est superbe، العربية بتاعة الجيران مالها بتكون تحفة أو رائعة. مثال آخر على دي. Quelle est la capitale États-Unis؟ Quelle est la capitale États-Unis؟ هي عاصمة États-Unis الولايات المتحدة. Quelle est la capitale États-Unis؟ هي العاصمة بتاع الولايات المتحدة. واحد يقول يا مستر سهلة، Quelle est la capitale de les États-Unis؟ de les États-Unis، طبعا مفيش حاجة اسمها يا ولاد de les، امال الصح بتاعها يا ولاد بقى Quelle est la capitale des États-Unis؟ des États-Unis الولايات المتحدة. مثال آخر على دي. يبقى دي يا ولاد ارتيكل كونتراكتيف تيجي مع الكلمة الجمع. vous avez les réponses، هل معاكم les réponses الإجابات بتاعت exercice 1 et 2؟ طبعا هقولها vous avez les réponses de les exercices، طبعا غلط. امال يا ولاد دي vous avez les réponses، برافو هتبقى vous avez les réponses des exercices 1 et 2. يبقى نوت بيان، اخلي بالي من ايه بقى يا ولاد؟ احنا النهارده اتكلمنا او درسنا النهارده او الليسون بتاعتنا النهارده كانت سهله جدا. كانت فحوها ايه؟ ان ازاي اقدر اكون جمله سليمه، اقدر اركب جمله بتاعت كذا او من كذا. قلت عندي 4 articles contractés avec la préposition de، وهما قلنا عندي du، de la، de elle apostrophe et des. قلت بستخدمهم على حسب نوع الكلمة. قلت ان دي قدام كلمة ماسكولين سنجولير مفرد مذكر، de la قدام كلمة فيمينان سنجولير مفرد مؤنث، de elle apostrophe قدام كلمة ايه بتبدأ بلتر فويل حرف متحرك، ودي قدام كلمة بلوريال. بكده خلصنا الفيديو بتاعنا. الدرس ده مهم جدا، راجعوا واشوفكم ان شاء الله في فيديوهات تانية. Merci pour vous et à la fois prochaine. Au revoir.